مرحبا بك يبا، الدار دارك. وعارف اللي كاينه بنيتي، راني جاي عند فاميلتي ويلي. هو غادي يتسناك تتقولي لي. راه يبا دوك حوايجات تصبلهم. لا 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 بنيتي، ما جاتش معايا الحوايج باش نبدل. ماشي مشكل يبا، عروب راه عندو الماريو مضروب تساكت بلا حوايج. اول يبا ما كتشرفيا. ياك شي باس ما كاين. لا ما كاين تا باس خالي بارك. انا قلت لها زعما لا كنتي تجيب لك ديك الجلابه الكحله ديالي راه باقا جديدة. حليك ليا. لا كلشي دروك انا ما جاتش معايا الحوايج كثار، هادشي علاش. هي ما غتريحش معنا بزاف خالي بارك. اي غادي نمشي ان شاء الله نقضي واحد الغرض، ها ومن نرجع ان شاء الله نبقى مريح معكم حتى الرمضان. سمعتي اش قال؟ كون غدوزتي معانا تا رمضان يبا. بغيتي يدوز عليك بموسى بتبارك الشيخ. وما بغاش نتقل عليكم. يلا 4 شهور ما بغاش يتقل علينا. مالك عروب؟ ما ماليش، عايش عليا حوايجي. بديت تمشي للحمام دي معاك يبا يسخن عظام. وغنمشي للجيحه اللي تضربني. فين غادي ديري معاك؟ راه كنقنط. انا راه مسخوط، شتي انا والله انا لا مسخوط. فين غادي يا عروب؟